On va voir les états. Bon, donc j'ai lancé l'enregistrement. Donc pour cette séance de TP, donc où le cours n'est pas déjà pour ce chapitre, on va voir une présentation du chapitre 2. Donc c'est pas le chapitre 2, très khabar que je vais sur la plateforme. Voilà, très khabar que je vais glisser le. C'est bon, donc le chapitre 2 qui m'a configuré, ça n'a pas de français. Configuration d'un système d'exploitation réseau. Hein. Bien évidemment, جربت بكلكم l'accès à la plateforme. Hein. الأولاد Oui, monsieur. جربت Oui. l'accès à la plateforme. Hein. Donc ça va être le chapitre 2. احنا بالنسبة لنا إن شاء الله الجمعة الجاية donc pour le cours, on va directement sauter vers le protocole. Donc au chapitre 2, on va voir ce sont des manipulations avec علاش حطيته je l'ai programmé في TP. Donc exceptionnellement اليوم puisque ما قادمناش برشا في الكور مش نعملوا TP. Bon, ولا مش نعملوا cours si vous voulez, je sais pas comment كيما تحبوا تشوفوا انتوما. Frère خبر que je vais lancer le cours. Voilà. تعرف تقول لك كيفاش نعملوا لاكسي للبلاتفورم؟ No problem, ما ثم حتى شيء. Normalement, j'ai email, monsieur. ما عادش جاكم ايميل ولا لا؟ خلطت لكم ميل نورمالمون شكون كلم فيه محمد ايمن. مسيو ما جانيش انا ما فهمتش. شوف في شو اسمه في السبام خاطر نورمالمون بكل بعث لكم دي ايميل. اسماعيل سي بون انت جاك مش البارح بعثت لي اسماعيل. شكون بعث لي البارح ايميل؟ اسماعيل على الاكسي ولا انت اللي بعث لي ايميل قلت لي راه ما حبش يكسيدي لي. به بو امبورت ريغاردي اللي عنده مش تعاود يبعث لي ايميل. دونك تدخل دونك جربوا في الميل تشوفوا في السبام ولا كاينكم على الجيميل كيما حالي انا. دونك نورمالمون باش يجيكم دقيقه بركه توريكم في جيميل اللي عنده جيميل. هو دونك في نوتيفيكاسيون نورمالمون يبدا عندكم ايميل d'invitation. B. Regardez, attendez, voilà. Donc, اليوم باش نشوفوا configuration d'un système d'exploitation réseau. Hein. Donc, هو donc نشوفوا on va faire une formation voilà, si vous voulez, donc une formation intensive iOS ولا نشوفوا les fondamentaux les principes fondamentaux نتاع iOS. iOS كما قلت لكم يا جماعه هو Internet Work Operating System. C'est parmi les pionniers, Cisco علاش هو parmi les pionniers celui qui a développé les équipements réseau. Donc avec علاش d'ailleurs juste pour information, راه مكثور tout ce qui est commande et tout, ils ont suivre donc si vous voulez travailler avec des équipements Huawei ou Palo Alto ou Juniper, au niveau des commandes, c'est la même philosophie. Hein. Il y a déjà inspiré mais Linux. La philosophie de les commandes et tout. Hein. Peut-être il y a des changements que le constructeur, mais parmi les initiateurs ou les systèmes d'exploitation ou pour les équipements réseau, c'est Cisco. Hein. Donc, on va voir les caractéristiques, les fonctions du logiciel Cisco iOS, rôle MTAO, accéder au périphérique iOS et temps chauffe-eau. Donc, comment accéder à un périphérique iOS, comment naviguer dans Cisco iOS pour configurer les périphériques réseau, structure des commandes des logiciels Cisco iOS. Je vous les configurations de base périphérique. Essentiellement, on va voir les techniques, comment accéder, l'accès aux configurations du périphérique. C'est un changement de nom, donc configuration d'accès, donc login, mot de passe, et aussi donc comment accéder à configuration de l'accès de l'équipement. Donc في الكور هذا نشوفوا les équipements مش يكونوا يا اما des commutateurs ولا des switches. Et enfin, on va voir schéma d'adressage. Donc, je chauffe les schémas d'adressage pour les machines Windows.
Ça peut être aussi pour Linux. Ce sont les mêmes, pratiquement les mêmes commandes. Voilà, si vous voulez, je peux vous donner les commandes. Et pour les équipements Cisco. Mais nous avons la première étape, les Cisco iOS. Donc, donc tous les périphériques, je ne sais pas pourquoi elle est répétée 2 fois. Ce que j'ai fait. Pardon. Voilà, donc tous les périphériques électroniques nécessitent un système d'exploitation. Donc Windows, Mac et Linux pour les PC et les ordinateurs portables. Apple iOS et Android pour les smartphones et les tablettes. Donc هذه كله تعرفوا الأولاد. ايوه Oui, monsieur, on a refait. تعرفوا voilà donc Cisco iOS pour les périphériques réseau par exemple les commutateurs les routeurs les points d'accès sans fil les pare-feux donc اي système et équipement réseau normalement يكون عنده un système d'exploitation pour gérer ça hein. Donc on est à Cisco iOS c'est quasiment comme un PC. Bon, on va y revenir par la suite. Maintenant, il faut les routeurs. On va voir l'architecture en détail, l'architecture matérielle, le noyau et tout. On va revoir ça. Donc, ouais, essentiellement, je confie matériel, la partie matérielle, donc partie physique d'un ordinateur qui intègre les éléments électroniques. On va y revoir ça, Inch'Allah, les différents équipements, le processeur, les RAM, le mémoire, les différents types de RAM, et ainsi de suite. Le noyau des systèmes, le kernel, donc il marche. Linux, les différents noyaux du système d'exploitation communiquent directement avec le matériel et gèrent l'utilisation des ressources matérielles pour répondre aux exigences logicielles. On va avoir l'interpréteur et commande de système d'exploitation. يعني كيفاش باش تحكي مع système d'exploitation niveau utilisateur. هنا عندكم deux possibilités. يا اما graphic unit interface. ايش معناتها graphic unit interface؟ باش يكون عندك انترفاس جرافيك. فكما في لينكس تو تشوفوا ان شاء الله كان قريتوا لينكس هو الاكس 11 اكس 11. C'est le système اللي هو مش يعمل l'interface qui gère l'interface graphique avec l'utilisateur. ولا ثم حل ثاني اللي هو l'interface de ligne de commande. On appelle ça série command line interface. بالنسبة لسيسكو donc il travaille donc pour gérer ça, on va utiliser un interface de ligne de commande. D'accord? C'est à peu près comme Linux. Donc, on a le rôle d'un système d'exploitation. Donc, l'utilisation des interfaces graphiques permet à un utilisateur d'effectuer des opérations suivantes. Utiliser une série de faire, sélectionner, exécuter des programmes, entrer le commande textuelle. B. Pour l'interface de ligne de commande, sur un commutateur ou un routeur Cisco iOS permet à un technicien réseau d'effectuer les opérations suivantes. Utiliser un clavier pour exécuter des programmes réseau basés sur CLI, Command Line Interface. Utiliser un clavier pour entrer les commandes textuelles. Donc, quand tu as un clavier pour faire les commandes. On y a سؤال مطروح يعني peut-être une question de réflexion. علاش ما نستعملوش انترفاس جرافيك حسب رايك؟ علاش باش نستحقوا انترفاس جرافيك ونحن باش نحكيو مع طول مع مثلا نحكيو طول مع الماتريال اللي في وسط بي سي. ما ثم شكون يقدر يقول لك انا تعطيه دي كوموند يعني هو باش يمشي طول يشوفهم يكزيكوتيهم. انا ما نعرفش علاش باش تحط انترفاس جرافيك. ثم شكون يقول لك اخويا انا جو سوي بلوز اليز افيك ان انترفاس جرافيك. نحط مثلا ادريس اي بي ندخلها مانيويلمون، نحط مثلا وجيني بول مثلا انترفاس ويب سي بلو يوزر فريندلي. فهمت ولا يا ايمن؟ وي هكا ولا مي وقت يولي يوزر فريندلي ايش لازم يولي عندك؟ ça demande plus de ressources. باش تنسالي عليه واللي يقرا لك مثلا HTML ولا normalement c'est du HTML HTTP يعني. Ou problème, ça peut aussi être un problème des problèmes de sécurité. فهمنا ولا؟ Donc interface CLU c'est plus garanti يعني c'est le moins de ressources. وقت انت عندك moins de ressources, moins de protocoles, moins donc c'est plus côté sécurité c'est plus intéressant. Quoique, bon, on trouve, il y a plusieurs marques qui يستعملوا des interfaces graphiques. مثلا انتم في الدار مثلا معاش الروتور ADSL نتاعك باش تعملوا الكونفيغوراسيون نتاعو
par graphique هكا ولا par interface graphique. Oui. Mais bon, l'enjeu n'est pas comme enjeu tu as un routeur ou des commutateurs, il fait un nombre assez important d'utilisateurs. Hein. Voilà, assez important de ressources. Il vaut mieux dans ce cas-là utiliser les lignes de commande. Ben, il existe de nombreuses versions des Cisco iOS. يعني كما الويندوز يعني يخرج مثلا كل مرة يخرج في nouvelle version. Donc هنا l'iOS اللي خلطنا له هو الفيرسيون 15 ديجا مش نخدموا عليها الفيرسيون 15 15.x دي سيسكو اي او اس يعني كل 3 4 سنين يهبط ان نوفيل فيرسيون بي جو باس خاطر الكور طويل برشا وحاجتي اللي نحب نركز عليه لو بلوز امبورطون هوني باش نشوفوا حاجه مهمه ياسر اللي هي لي ميثود داكسي اش معناتها لي ميثود داكسي انت عندك ايكيبمون بيريفيريك l'équipement réseau نتاعك que tu vas configurer ولا l'administrer حاب نستعمل كلمة administrer خير donc هنا il y a plusieurs moyens pour y accéder وقلنا قبيله مازلنا كيف نحكيو في الكور الفات قلنا راهو les équipements réseau نتاعك لازم يكونوا في endroit sûr هكا ولا la sécurité physique مش تحطهم في un emplacement une salle de serveur ولا في en emplacement rack وتكون فيها des moyens c'est plus sécurisé هكا ولا الاولاد به اي به pour y accéder ثم ثلاثة حلول بون هما أربعة الرابعة ما عادش نحب نحكي عليها يا إما بار بور كونسول اش معناتها بور كونسول الأولاد؟ مسيو يحكي على لي بور اللي في الفاير وول. لي ايكيبمون ريزو هو بو امبورت يجي يكون فاير وول يجي يكون كوميتاتور يجي يكون ولا سويتش سي فولي تحبوا تسميوه سويتش يجي يكون روتر نحكيو على هذوما احنا اسونسيالمون في لي لاب نتاعنا باش نشوفوا لي روتر ولي كوميتاتور يعني انت باش تادمينستريه ولا تكونفيغوريه تنجم تحل بور كونسول اش معناتها بور كونسول سي ان بور سيري اور بوند يعني اش معناتها اور بوند الي تنجم تبرانشي ديريكتومون على البي سي نتاعك تجيب البي سي مش تكونيكتي من البي سي ديريكتومون تحط تركب خيط في الروتر وتلانسي الانترفاس عندك فهمنا ولا مش تاكسيدي له فيزيكمون فهمنا ولا يعني تجيب انت كرسي وتقعد بحذا بيرو وتحط الروتر وتركبه وتقعد تكونفيغوري ها فهمنا ولا تربطه بخيط على الاورديناتور نتاعك وتخدم على روحك فهمنا ولا هذا باربور كونسول يتسمى vous êtes tous d'accord وي به والا ثم حلول اخرى اللي هو السكيور شيل هذا يستعملوا فيه اللي هو البروتوكول نتاعو نيميرو 22 méthode intraband pour établir à distance et en toute sécurité سطروا لي على كلمة en toute sécurité déjà اسمها secure shell une session CLI sur un réseau. Donc les informations d'authentification des utilisateurs, les mots de passe et les commandes envoyées sur les réseaux sont tous chiffrés. هذين خاطرنا نستعملوا في البروتوكول SSH اللي هو يشفري لك les données qui sont en train de transiter. ما تعملوش كونفيزيون ما بين SSL و SSH خاطر ال SSL نستعملوها في ال HTTP اللي هي بعد ولا اسمها TLS صح. Il est fortement conseillé d'utiliser SSH. Il est fortement. Il est strictement interdit d'utiliser Telnet. Hein. Conseillé d'utiliser SSH plutôt que Telnet dans la mesure du possible. Telnet مش اسم شركة هي اسم commande ولا اسم protocole. Le protocole Telnet اللي هو يمكنك باش تعمل CLI à distance. Donc Telnet جا قبل Secure Shell mais مشكلة التلنت شنو يا جماعة اللي هو ما يشفريش لي دوني. وقت ما يشفريش لي دوني ايش معناتها il se fait واحد يركب واير شارك في الريزو ويقعد ينترسبتي في الترافيك ويفلتي الترافيك اترافير لو بور 23 هي خاطر تنت بار 23 ويل بو انترسبتي الترافيك ويقراه ويشوف كل سون لي كوموند كي اون تران دو فير ويجم انتر اوتر يشفري تشوف لي مو دو باس يتعداو اون كلير تشوف المو دو باس اللوجين والمو دو باس اللي انت تستعمل فيهم واضح ولا واضح
هاي اللي ياسر دونك عندنا البور كونسول سيكور شيل وتنت ثم le port auxiliaire est une méthode plus ancienne pour établir une session CLI à distance via une connexion téléphonique commutée utilisant un modem هذا قلنا bien sûr تابع للتاريخ به دونك باش تعمل programme d'émulation du terminal تنجموا تنستاليو bon pour le moment on va pas le faire le programme PuTTY déjà عندي انا في البي سي نتاعي ثم ما ثماش كان بوتي راه ثم دوتر لوجيسيال فوالا تاك ما في شيء ريتو ولا دونك تجي مثلا انت تحب تاكسيدي ا ديستانس اي ماشين بور فير دي كوموند سي لي هاو حاطين البور 22 معناتها راه اس اس اش تطلعها ريت وقت نبدلها التنت مش تولي تبعوا في الاكران ولا الاولاد هاكي وقت تعمل تنت سي لو بور 23 اس اس اش 22 تنجم تعمل بور سيري مي جينيرالمون نستعملوا الاس اس اش الاولاد دونك هوني نحطوا الادريس اي بي نتاع الماكينه اللي تحب تادمينستريت تعملها الادمينستراسيون نتاعها وتطلعها اون كوموند سيري وتخدم على نفسك فهمت كيفاش généralement هذوك هما دونك bon tu peux paramétrer ces différents SSH ou le key ou key host ainsi de suite bon هذيك اخترت بور 22 بالذات مسيو عملت عليه 22 خاطر هو واحده شو اسمه الاس اس اش بور 22 ديما 22 هاي تو نشوفوا بحول الله شكون كحكى معايا هو توا ايمن يا ايمن تو نشوفوا وقت نقراو البروتوكول تي سي بي مش اي بي نقراو البروتوكول تسوي ترانسبور كوميونيكيشن بروتوكول تو نشوفوا اللي ثما دي بروتوكول ما تزبروش ما تزربوش شويه تو نجيوها دونك كل بروتوكول عنده النيميرو كيما تعرف انت مثلا في الاتش تي تي بي والبور 80 ولا الاتش تي تي بي اس البور نتاعو 432 البور نتاع الاس اس اش هو سي 22 هذا باش الاورديناتور يجي فهمتوا اش معناها بروتوكول مسيو نعم بروتوكول اش معناها هذا البروتوكول بحاول الله نجاوبك الجمعه الجايه الجمعه الجايه سي لو شابيتر سويفون تو نشوفوا اش معناتها بروتوكول بور لو مون تاخذوا مسلمه الاس اس اش تو نشوفوا اش معناتها بروتوكول باهي مسيو باش ما نزيدوش نضيعوا الوقت كانك سي فوزيت كوريو تنجم تابيه يعني تحل على النتاكات تدخل تكونيكتي على البروتو على تدخل تقرا شابيتر 3 راه فوزيت ليبر تقراو اللي تحبوا تقراوه كله تعملوا تي بي كله تعملوا اللي تحبوا دونك جوست لي زيكزامان جو في les activer au fur et à mesure باهي دونك بوتي جوست الاولاد اللي يحبوا يخدموا باليونكس مثلا مثلا تبدا عندك ماكينه دقيقه بركه تو نحل لكم الماكينه تبدا عندك ماكينه لينكس نعرفش شكون منكم طلع الفيرتوال بوكس الجمعه فاتت ريتو الفيرتوال بوكس ولا وي قاعدين نشوف فيه نجم انا مثلا عندي ماكينه سانتويس تخدم على الفيرتوال بوكس نديماريها نطلعها ومن بعد نجم هي لينكس هنا ولا من بعد نجم نحل بوتي نطلع بوتي نعمل في فرد ريزو هي الماكينه ويندوز نتاعي ونخدم ا ديستانس نخدم تيرمينال لينكس فهمنا ولا سي فيزابل اوسي في عوض مش تعمل في انفيرونمون نتاع سيميلاسيون تنجم او نيفو دو فوتر ماشين طلع ماكينه بالفيرتوال بوكس تاع الماكينه سانتويس راه لينكس مسيو معناتها ناخذ عليها فول كوماند يعني نجم نتحكم عليها نحب عليها انا اي بيان سور اي يعني انت مش تخدم بلينكس او مود سيري يعني مش او مود جرافيك فهمنا ولا تحط ديماريها الماكينه تبدا تخدم على روحها من بعد تاخذ الادريس اي بي نتاعها من بعد تجي تحط انت على البوتو في الويندوز بيان سور سا دو تخ في ميم ريزو تخدم سيري تخدم اون فول مود كوموند لاين يعني t'es pas obligé de faire تخدم بالكوموند مسيو كيفاش نطيح معناتها الاي بي ادريس نتاعها كيفاش تفيق بها الادريس اي بي مش نتاعي انا عندي نتاع الماشينه الاخرى يعني تو كيما سنتوس ولا حماش
هوني بون يعني خاطر في البارامتراج نتاعها مش يولي لنا كور فيرتوال دقيقه بركه نقول لك كيفاش انت كل ماكينه هوني باردون فوالا سوريجيت دونك انت تعمل كونفيغوراسيون دونك هوني الريزو تختار مش تعمل نات ولا مش تعمل باغ بون ولا تعمل ريزو انترن ولا ريزو بريفي في الريزو بريفي باردون وين الريزو بريفي اوت ديجا انا عجب دقيقه بركه الاولاد فوالا نو فوالا هكا ديجا لا دقيقه بركه نات ريزو نات دونك هوني تشوف في ماكينه فيرتوال بوكس تنجم تحط فيها plusieurs machines دونك هوني تديفيني تجي هوني في الفيرتوال بوكس اتاندي في الفيرتوال بوكس تصنع ريزو لوكال وتحطها بكل في عوض مش تكونكتي مثلا هي وقت تعمل نات باردون وقت تعملوا ريزو نات مش تاخذ الادريس نتاع الويندوز نتاعك فهمنا ولا دونك انت تنجم تصنع هوني فيشي تنجم تجي جيستيونير دوبسيون ريزو اتاندي مش هذه تصنع الريزو لوكال gestionnaire de réseau attendez voilà تصنع هكا ريتها مثلا تعمل دي ريزو créer تنجم تصنع votre propre réseau تعمل serveur de HCP يعطي les adresses IP فهمنا ولا ça peut se faire ما فيها حتى شيء serveur de HCP تبارامتري يعني والماكينه كلها مثلا تنجم تخدمهم كلهم في نفس الريزو بون بيان سور ما يخدموش خاطر ما عنديش assez de ressources pour le faire fonctionner donc je vous conseille vivement de faire ça et essayer ça à la maison d'accord الاولاد شكون يحكي معايا هو ايمن اخر واحد Ouais, c'est bon. Monsieur. B. Donc le mode de fonctionnement de Cisco iOS, donc les modes Cisco utilisent la structure de commande hiérarchique. Donc chaque mode présente une invite distincte et permet d'effectuer des tâches particulières grâce aux commandes spécifiques disponibles uniquement dans ce mode. Ben نشوفوا les modes قبل. Donc on a deux modes, le mode du user ou le mode privilégié. Bien évidemment سهلين. هنا نحكيو على مشكل نتاع autorisation الاولاد. فهمتوني ايش معناتها autorisation ولا؟ الاولاد. لا مسيو هم؟ لا ما معناها فهمت مسيو معناتها مش اللي يجي عنده الاكسي لها لازم فوالا معناتها مثلا المود utilisateur هنا صنعنا دو تيب d'utilisateur عندنا اليوتيليزاتور عادي اليوتيليزاتور عادي يقرا ما ينجمش يبدل يعني يجي يقرا الكونفيغوراسيون mais il peut pas faire des changements de mode d'exécution utilisateur il n'utilise qu'un nombre limité de commandes de surveillance de base يعني عندي مثلا supposons في l'administrateur عندك l'administrateur ما عندك مثلا un technicien support qui peut يعاون في l'administrateur التكنيسيان سيبور ما عندوش لو مود ما ينجمش يبدل في الكونفيغوراسيون جيت هاكا بانكي هاكا تاستي هاكا ما فهمنا كيفاش il va rien faire de grave pour la configuration فهمنا ولا يعني مش الفتح الحبس ساعه نحط عندنا فهمنا ولا هو utilisateur عادي دونك il a quelques tâches à faire كيما اونر واديتور معناها مثلا يس مثلا يعطيك الصحه مسيو هكا هو وثم لو مود ديكزيكسيون بريفيليجي دونك اذا مثلا في لينكس مثلا نحكيو على لي تيب داتاك نقولوا بريفيليج اسكاليشن يعني واحد ولا عنده بلوس دو بريفيليج كو اني اوتوريزي ولا يعمل في حوايج ما عندوش فيهم حق دونك لو مود ديكزيكسيون بريفيليجي permet d'exécuter des commandes de configuration et de gestion. Donc il est souvent appelé mode actif parce qu'il nécessite de la commande d'exécution utilisateur enable. Donc باش تعدم المود utilisateur لازم يعمل la commande enable. Par défaut qu'une authentification n'est requise. Donc هذيك par défaut hein. Mais هو il est conseillé de faire de l'authentification hein. Bien sûr كل واحد مش حدق دز الباب وادخل. Donc كيفاش نعرفوهم les deux modes سهلين برشا. تشوف فيها تصويره لوطه ولا regardez. Donc هنا عندي المود باش تفرقوا ما بين المود utilisateur ومود privilégié l'utilisateur يبدا ثم supérieur ريتوها ولا لو سامبول
اي وبور لو مود بريفيليجي مش نلقى الهاشتاج هاشتاج مانيش غلط يا اي دياز دياز اسمه ولا هاشتاج ولا اسمه دياز اللي تحبوا سموه ليسونسيال فهمنا من المود مثلا انت وقت تبدا عندك سيبيريور مود يوتيليزاتور تي بو ريان فير تكتب له تحب ما تحبش تتعدى بيان سور ما يتعدى لك شيء خاطرك في المود يوتيليزاتور خاطر ديما تصير الفازه واحد تلقاه انيسي مازال يبدا يسي دو ترافاي مازال جديد في المود في الكونفيغوراسيون يتاب وما يحب يتعدى له حتى شيء ويطلع له يتشنج ويتنرفز وكل شيء تجي تشوف مسيو ما يمشي لي حتى شيء بيان سور ما يمشي لك حتى شيء خاطرك انت في المود يوتيليزاتور يوزر ما انتيش في المود بريفيليجي مسيو وين نلقاها؟ معناتها نلقاها في سي ام ديتا هذايا معناتها ولا وين بالضبط؟ فاش تي هاشتاج كيفاه معناتها وين نلقاوها بالضبط؟ الفازة ما متاع فيها شيء انت جوست معناتها كاينها في سي ام دي يعني. اي في سي ام دي بيان سور هو فوالا سي ام دي ولا بس لي كوماند لاين انترفيس هكا واي السي ام دي ذيك تابعه الويندوز راهو الكلمه تابعه الويندوز راهو ورد بالك تستعملها فيها حقوق الطبع محفوظه مسيو جو تتاكين عاد باش تربز عليه مازال مسيو سي لي نجموا نحلوها احنا توا في بيسيتنا توا كان شنو هي سي لي يودي حط العشيه تو نعملوه باهي احنا لا لازم الويندوز لا اتوندي مش نستاليو باكيت تريسر تاعنا مش نعملوا باكيت تريسر يعني هو اللوجيسيال اللي باش نخدموا به ومن بعد تجيب كوميتاتور وانستاليتو باكيت تريسر ولا لا انا مازلت ما عرفتش منين حطينا مسيو ما عرفتش منين شنو ما عرفتش جانا في ميل هو مسيو سوبوزي لا باكيت تريسر يعني تنجموا تنستاليو وحدكم لا وحدنا باكت تريسر هكا ديجا له اي هابط في الجروب. باهي به هاكا لو اي ليه بالحكايه به دونك هنا لو برينسيبال مود دو كونفيغوراسيون اي تابلي يعني باش تبدا تعمل لي كونفيغوراسيون تبدلوا تاع اسمه كونفيغوراسيون جلوبال او سامبليمون config بوين جلوبال دونك بور باش تعدل المود كونفيغوراسيون للود لازم تابي لا كوموند كونفيغور هذيك غلطه زائده ار كونفيغور تيرمينال ولا تو سامبلومون تو نحكيو عليه شويه اخر il suffit تكتب conf تير ولا conf تي تمشي راهي تعمل بالتاب كيما في اليونكس تنزل على التاب ليسونسيبل تعطيك بقيه الكوموند واضح الاولاد ولا باهي donc il est possible d'accéder à des sous-modes de configuration spécifiques à partir du mode de configuration globale. Chacun de ces modes permet de configurer une partie ou une fonction spéciale du périphérique iOS. Donc, tu as le mode interface. Donc, pour configurer le mode, pour configurer l'un des interfaces de réseau, voilà le mode line, configuration à l'accès par console, par SSH, par Telnet ou l'accès auxiliaire. Donc, في الكونفتي مش تلقاو دو مود يعني كو تو بو كونفيغوري يا اما المود انترفاس يعني تكونفيغوري الانترفاس نتاعك راهو كيما في اليونكس لو تسمعوا فيا ولا وي يعني كيما في اليونكس راهو مش تلقاو شايح مثلا تشري روتور ولا كوميتاتور تجي تخدمه ما يخدملكش باغ ديفو لي بور كلهم ديزاكتيفي سي بور دي ريزون دو سيكوريتي انت تكونفيغوري تاكتيفي البور باش يولي يخدم واضح ولا سي بور دي ريزون دو سيكوريتي مش يخدموا دونك il faut مثلا هو في مثلا كوميتاتور باش يولي يخدم يطلعوا ولا مثلا سورتو في الروتور راهو مولي فونكسيونيل لما تاكتيفيه سي ني با اكتيفي سا مارش با مسيو وي سامحني مسيو قاعد تعطينا في ريفيرونس باللينكس نحن مسيو الماجوريتي نتاعنا مسيو ما جربناش قبل لينكس ولا ما ريغاردي احنا ما عملناش قاعده وحكينا بالبيه مي c'est très important. يعني pour un ingénieur RT de maîtriser Linux. Linux c'est très important. Donc je vous conseille vivement donc normalement مش تقراو الكور Linux mais je vous conseille vivement d'installer Linux وتبداو تجربوا وحدكم. donc تنجموا تنستاليو وتنجموا تهبطوا ماكينه OVA كما تحبوا تلقاو وقت تكتبوا فيرتوال بوكس اكتبوا في اليوتيوب how to install CentOS إذا استعملوا CentOS راهو pour les يعني vous faites affaire à Red Hat ولا حاجة ولا استعملوا يوبنتو
اللي هما راهم فيهم دو فامي ديفيرونت سما كلك ديفيرونس في لي كوموند يعني مش تلقاو باليوم ولا يا اما ديبيان ولا الاخر اسمه اي هربت عليه الكلمه. ليسونسيال c'est très important monsieur de maîtriser Linux là يعني pour votre formation et pour les métiers que vous visez inchallah pour les prochaines années راهو Linux est très fondamental hein. نخدموا عليه في فيرتشوال بوكس ولا نحطوه على البي سي كاريكمون معناتها كاسيس زي اللي خدم على الفيرتيال بوكس الواد زي تنستالي ودخلها بعضها تمشيو تفسخوا ويندوز وشكون يديماري الاول وشكون ما يدمرش الاولاني من بعد بور دي تي بي دي سي بلو رابيد تزيد ماكينه اخرى تزيد اللي تحب يعني جو فو كونسيل دو ترافاي افيك فيرتوال بوكس ثما في ام وير راهو باش ما تقولوش مسيو راهو ثما في ام وير مي في ام وير سي بروبريتير جو بونس في ليسونس مسيو بلي اوراكل هذاك اللي حاليا تستوى هذاك لوجيسيال اللي خدم لك يحل لك فيرتوال بوكس معناها هي هذاك هو اللوجيسيال اسمه فيرتوال بوكس اوراكل فيرتوال ماشين فيرتوال بوكس في ام هو فيرتوال ماشين يعمل سيميلاسيون. انت على يسار هذوكم كلهم معناتها دي ماشين فيرتوال هكاك ولا Oui, voilà, ce sont des machines virtuelles. Cyber Operation Workstation, ça m'a Ubuntu, ça m'a Kali de sécurité pour faire des attaques. Ça m'a aidé des machines, des films, des bugs, des failles de sécurité, je peux t'attaquer pour faire des exemples. Ça m'a sécurité. On a ça m'a donc كلهم des machines virtuelles là. ومعناتها تلوكيلهم انت من الميموار نتاعك باش يخدموا هكاك تخدم يس تجم تلوكيلهم تجم تزيد لهم ميموار تجم تعطيهم حطوا باغ ديفو بور لو مومون ما vous en foutez hein. هاكا في البارامتراج كونفيغوراسيون نقولوا بروبريتي مثلا نجي تتعامل معاه ما سمعتكش مسيو كي تتعامل معاه انت من الاورديناتور نتاعك على اساس ماشين اخرى معناها هاي بيان سور هاي هاكا تجم تعمل ستوكاج تختار ستوكاج تجم تزيد ديسك دور اخر تجم تعمل اللي تحبه هو راهو في السنت ويس هذا تجم تعمل تجم افضل عندي زيد ميم دي ديسك استنى هوني ستوكاج هاكم ريتم ولا زيد بليزيور ديسك دور هاكم هذا خاطر فيه انتل البيك 2 ولا ديسك هذوك من الديسك دور نتاعك معناتها تلوكيهم اي ما ديسك دور نتاعي تحكي فارغ راه سا برون با بوكو دو ميموار ثم ريزو ثم كل شيء هاك الماكينه هاك الرام ريتوها ولا مثلا الماكينه هذه عطيها 2 جيجا دو رام ريتوها ولا تحب تعطي قد ما تحب يعني كانكم مش تشريو ماكينات ان شاء الله باش تخدموا بهم بور فوتر فورماسيون خذوهم 16 جيجا خاطر 8 جيجا سي ليميت يعني اذا تحبوا تخدموا مثلا سورتو كان تحبوا مع بعض تعملوا ديفوبس ولا تعملوا حوايج كيما هكا تخدموا بليزيور ماشين دون لونفيرونمون il vaut mieux avoir ماكينه 16 جيجا سي توب يعني مسيو ما تقولش مسيو راه ساعه يطلع صعب فينا مي il est recommandé فهمنا ولا تلانسيها الماكينه يطلع لك لينكس راه تخدم به البرون تحب تكونفيغوري تخدمهم اون ريزو tu peux faire ce que tu veux معناتها احنا تو نالوكيو الستوكاج ونالوكيو لافيشاج ونالوكيو الريزو معناتها الكل شوف حل يوتيوب اكتب له هاو تو انستال يوبنتو اون فيرتوال بوكس انفيرونمنت ولا تو يعطيك تروف بلان دو فيديو pour démarrer merci non Linux c'est très important de le maîtriser hein. Il y a plein de métiers مربوطين بلينكس sécurité لازم يكون لينكس administration système vraiment c'est très très demandé sur le marché administrateur système DevOps DevOps c'est واحده كلاود اذا تحب تخدم كلاود مش طالع ماكينات تنستالين في الكلاود سي لينكس في كل سورس même data science et tout donc tu as besoin plusieurs bon ils m'ont dit que aussi ils ont besoin de Linux hein. في كل حاجه تستعمله سو لينكس ولا يونيكس اللي تحب تسميه انت مش فما فرق ما بيناتهم خاطر اي لينكس يعني سي يونكس سي لو سيستيم شو اسمه d'exploitation ما غير je suis pas expert في لينكس ما غير الانترفاس جرافيك وقت نحكيو على لينكس سي لو سيستيم اللي هو بالانترفاس جرافيك وفي دو فامي هو الديبيان والاخرين لا فامي ثاني يوبنتو سي دي ديبيان مثلا سنت اويس وريد هات سي لا فامي الاسم راهو هرب عليا لابريفياسيون مي تنجموا تلقاهم il y a deux versions تنجموا تيليشارجوهم
تنجموا تبداو بيوبنتو وتنجموا تبداو بسنت او اس. سنت او اس لافونتاج نتاعو اللي هو يشبه برشا ريد هات، يعني ريد هات وسنت او اس جو بونس عندهم لو ميم نويو، مي جوست ريد هات عنده لا سيبور، لا بارتي سيبور وبالفلوس. فهمتك. ميرسي. Voilà, c'est très important. Donc, on est donc navigation entre les différents modes. Donc, quand tu as le mode user, le mode privilégié, tu as la commande, et là, tu as la commande enable. هاي بالاحمر باش تخرج من المود d'exécution privilégié تعمل disable. Mais différentes méthodes peuvent être utilisées pour quitter le mode de configuration. تعمل le mode exit، تكتب exit. تنجم تعمل commande and ولا تعمل chapeau Z. يعني عندها نفس الفونكسيون que la commande and. واضحة؟ Je passe. B. Voici un exemple de navigation entre les modes iOS. Donc تعملوا donc هذه تنجموا تكتبوها. donc تعملوا enable من بعد تعملوا conft ولا configure terminal من بعد تكتب interface FA01 من بعد تدخل فيه مثلا من بعد execute. هذه تو ذكروني العشية تو نعملوها. donc هذه الاولاد اذا تحبوا تسمعوا فيا ولا اي مسيو. هذه اذا تحبوا تشوفوها الوحده comment ça fonctionne. C'est la section, c'est la section 2.1.3.4. Attendez, c'est la section. هذيك 2.1.3.4 تلقاو الفيديو. دونك ثم فيديو هذه ريتوها ولا تحلوها ثم كيفاش قدامك يعطيك فيديو إليستراتيف باش تلقاو في البلاتفورم في النتاكاد تحلوا الفيديو تلقاو تنجموا تاع بعض تعاودوها. وانت نحب نعملوه العشيه في التي بي اون بو لو فير. داكور. هاي ما تسمعوش فيا نواصلوا. نسمع فيك نسمع فيك باهي تري تري بيان. دونك من بعد نواصلوا ستركتور دو كوموند اي او اس دو باز. دونك لي ستركتور دو باز مش تلقاو فيها لانفيت. لانفيت سيتادير غير نحلها ديريكتومون نكبرها نمشيو ديريكتومون. راهو الاولاد نعمل في ريزومي خاطر الكور فيه 60 ديابو راه سامحوني je dois avancer un peu. donc عندك مثلا كانك تخدم على سويتش مش تلقى فيه سويتش من بعد الكوموند اللي هي بينج مثلا نستعملوا كوموند بينج يعني pour tester la connectivité. نعرفوا البينج في الجيمنج. هاي باهي هاي لازم يكون طايح. Voilà, donc ping هذيك pour tester la connectivité وطبعا ان شاء الله نشوفوا comment ça fonctionne بحول الله كان لقينا وقت في الكور ان شاء الله اللي هي تستعمل البروتوكول ICMP. دونك من بعد نعملوا اسباس من بعد نعملوا الادريس اي بي. دونك فهمنا ستركتور ولا دونك عندكم كوموند اسباس ومو كلي. جينيرالمون سا سباس كوم سا سهله اكثر من هكا ما ثماش سهوليه. دونك مو كلي ارغيومون اونتري تعدى. Oui. سهله برشا. donc pour connaître les mots clés requis pour une commande consultez la section syntaxe des commandes. donc تنجموا تعملوا reportez-vous un tableau suivant pour connaître la syntaxe. le texte en gras signale le commande et le mot clé saisir. donc tout ce que تعملوا description se connecter au commutateur au siège. donc تعملوا description تحط النوم ولا je pense help حتى help في بالي تخدم l'essentiel. donc syntaxe هذاك باش تعملوا الhelp. aide contextuelle. donc تنجموا تعملوا point d'interrogation pour afficher l'aide contextuelle tapez au point d'interrogation un invite de commande quelconque. تنجموا تعملوا ping espace point d'interrogation يعطيك comment ça fonctionne. الكوموند هذيك كيما شو اسمه في اليونكس تحبوا بون نعملكم في اليونكس خاطر هي نفس الفيلوزوفي. مثلا في اليونكس تنجموا تعملوا مانيول اسم الكوموند هو يعطيك اون ديتاي كيفاش الكوموند تخدم. Donc, vérification de la syntaxe des commandes iOS. L'interpréteur des lignes de commande vérifie une commande saisie de gauche à droite pour déterminer quelle action est demandée. Si l'interpréteur comprend la commande, iOS exécute l'action demandée et l'invite approprié reparer dans l'environnement CLI, Command Line Interface.
Si l'interrupteur détecte une erreur, iOS renvoie généralement des informations telles que commande ambiguë, commande incomplète ou commande incorrecte. Donc, il est possible de raccourcir les commandes. هذه أحسن phase تعجبني فيها. Donc, et les mots-clés jusqu'à nombre minimal de caractères qui identifie une sélection unique. كيما في الكوماند لاين في اللينكس. مثلا انت تاب يشتر كوماند يقول لك راهو عندك تجم تي بو فير مثلا راهو عندك الكوماند تيل وتيل كوماند فهمنا ولا possible واضح. Donc par exemple vous pouvez raccourcir la commande configure par conf ما تمشيش خاطر كون ثم d'autres commandes اللي يستعملوا يبداو بالكون CON d'accord. من بعد conf تجم تجي تعمل اسباس conf t ثم كان configure terminal ما ثماش d'autres propositions. Donc il suffit تكتب conf t ça marche. تعملوا بعد tabulation ولا تعملوا entrée ça doit marcher hein. كيف les mots clés تجم تعمل لهم الراكورسي نتاعهم يعني فهمنا ولا. mais bien évidemment قلنا المو clé هو حتى التيلانية. donc configure terminal كما تاو conf t. مسيو ايوه توا هنا في السويتش دقيقة ارجع الديبوزيتيف اللي قبل مسيو. يا اخي علاش معناتها خدم بال معناتها كانه شو اسمه ماهيش بريفيليجي معناتها يجم يوري البينج نتاعو معناتها الاي يوزر معناتها وين هذا مسيو؟ في الديابو اللي نتاع شوبينج سويتش شوبينج. وين تراه؟ شو اي بي بروتوكول. هاي هنا مسيو علاش ما خدمش معناتها بالهاشتاج بالدياز يعني يا اخي نورمالمون معناتها مش اي يوزر يجم يشوف الاي بي نتاعي ولا علاش خدم معناتها شنو يشوف الاي بي نتاعك معناتها اي يوزر يكتب ثاني سويتش شو اي بي بروتوكول يخرج له اور كو هي معناتها نورمالمون انفورماسيون بريفيليجي ولا لا مش انفورماسيون بريفيليجي. علاه انفورماسيون بريفيليجي خاطر بهذاك لي بي يجي يعاون اي واحد معناتها مثلا يعمل لي اتاك دي دوس ما نعرفش يعني نعرفش معناتها نورمالمون شنو حاجه معناتها هي الادريس نتاعك يعني نورمالمون حاجه معناتها بيرسونيل ولا الادريس ما تزيد شيء في بالي ما تعمل حتى شيء يمكن تعرف. لا هو الساعه خلينا نتفاهموا في حاجه راه في بالي هما يستعملوا لي بي باش يعملوا اتاك دي دوس ولا لا اي بي يستعملوا لا مش بشرطه. هو فسر لك بون دخلني في بحر اخر يا ايمن هكا مثلا فوالا. لو بروبليم هو شو يعني il est recommandé de bloquer le trafic ICMP اللي يستعمل في le protocole ICMP اللي يستعمل le ping. علاش نستعملوا on va éliminer le ping pour éviter le scan et le footprinting de votre réseau. Je معناتها le scan et le footprinting عندها واحد il est en train de chercher des informations في الريزو مثلا يحب يعمل الماب دو ريزو. دونك انا نجي نقصه من الاول نحي البروتوكول ICMP je vais interdire tout ce qui est ping. هو عندك الحق علاش البينج خاطر واحد يحب يماب الريزو فهمش معناتها يماب الريزو مسيو معناتها يعرف لي ديفيرون ايكيبمون الموجودين على الريزو نتاعك. من بعد هو يجي يستعمل ان يوتيليتير باش يشوف اسكو لي بور محلولين مش محلولين. دونك يستعمل من بعد ان ماب لادريس اي بي. دونك بور جوست فور ايمن دونك هذا الكومونتير دونك مش دي دوس يا ايمن يعني مش بشرط دي دوس. دقيقه برك يا ايمن باش نكتب لك الكوموند ايمن فياضي هكا ولا يا ايمن استعمل لا كوموند ان ماب. هي اصلا الكلمه هيستوريكمون سا سابيل نتورك مابينغ. دونك هذيك الكوموند ان ماب تعطيك تنجم تعمل ماكينه تعملها الان ماب نتاعها باللينكس. يا كوموند تخدم على سيستم ديكسبلوطاسيون لينكس تعطيك لي بور ستاتيو شنو هما لي بور محلولين وانسي دو سويت. دونك انت قبل ما تعمل ان اتاك تعمل الريكونيسونس
الريكونيسونس تصير يعني كيما قلت انت مثلا تو سكيبينج يعني بشوف اسكو الماكينه موجوده ولا هنا راهو في نو سوم دون ان اوتر سكيل في كادر اخر اي دون ان اوتر فريم اللي هون عندنا ان ادمينستراتور ريزو وتحت منه مثلا تكنيسيان التكنيسيان عندك ان بروبليم دو كونيكتيفيتي تبع فيا ولا واضح. دونك انت باش تشوف اسكو شكون عندك ان بروبليم دو دياغنوستيك تحب تعرف الدياغنوستيك شنو المشكل parmi les outils اللي استعملهم c'est le ping البينج باش تعرف اسكو la connectivité تخدم ما تخدمش ainsi de suite donc on est obligé d'utiliser la commande ping بعد تقول لي مسيو اخي كيفاش مش قلت لنا اون بلوك في على الريزو اون بلوك البينج واحد هوني il y a d'autres mécanismes نجم نستعملوهم pour faire le ping مي هوني راهو مش معناتها راهو السلام عليكم انت سيادتك vous êtes autorisé باش تدخل السويتش ميم en mode utilisateur وتدخل تفلح على روحك يا ايمن راهو لاكسيون هذيك تشوف فيها ميم يوتيليزاتور راهي مش اوتوريزي لو غران بوبليك يا ايمن تسمع فيا ولا نسمع فيك مسيو. ماهيش غران بوبليك هذيك راهو ديجا هو نورمالمون عامل لوغين ومود دو باس باش يخلط ليتاب هذيك فهمنا ولا ونورمالمون كان اذا تكملوا في الكور هذا ثم نورمالمون لي بور دو جيستيون نتاع الروتور نتاعك ديجا يجيو في فيلان وحده نحب جو فو با انتيسيبي لو كور يعني سي فري فوز ايت كوريو مي راهو ثم هو الكوموند نتاعك اللي امبورطونت مي راهو عندها الحلول نتاعها ومش كل واحد يعمل بينغ داكور يعني on va créer des VLAN des virtual local area network للادمينستراتور باهي نواصلوا دونك هذا شفتوه dans quelques abréviations هذه ثم فيديو je vous conseille d'aller voir la vidéo flèche vers le haut vers le bas باش تعطيك l'historique bien sûr flèche vers le haut permet de faire défiler les commandes précédentes de la plus récente aux plus anciennes les anglais et tabulation هذيك غلطه la tabulation complète le reste d'une commande partiellement saisie وثم commande anglais في بالي tabulation CTRL plus A place le curseur au début de la ligne. CTRL plus E, CTRL plus R affiche à nouveau une ligne. CTRL plus Z permet de passer en mode de configuration, en mode d'exécution utilisateur. Déjà chefné. CTRL plus C quitte le mode de configuration ou annule la commande actuelle. Ou CTRL plus majuscule plus C permet à l'utilisateur d'interrompre un processus à iOS. Donc, barkala, vous êtes encore jeune, vous pouvez retenir toutes ces commandes. Ou tous ces flèches, c'est facile pour vous d'y retenir. Ben, donc, Inch'Allah, بعد نعملوا ces deux labs l'après-midi. D'accord? Ben, نمشيو توا للدوزيام بارتي نتاع الكور اللي هي نون دو بيريفيريك يعني كيفاش باش تكونفيغوري نون دو بيريفيريك هاي الاولاد تسمع الكوماند حسب رايكم يا ايمن شو اسمها الكوماند مسيو عاود كيستيون سامحني مسيو. باش تبدل له اسمه البيريفيريك مش ريت هنا مثلا في التصويره باش ما يقعدوش كل ما انت بار ديفو مش يجي كله اسمه سويتش 1 سويتش 2 سويتش 3 يعني سي با تري انتويتيف حاب نبدل من سويتش فلور 3 سويتش فلور 2 سويتش فلور 1 الكوماند شو اسمها شو تكون تشينج نيم لا باهي رينيم يعطيكم الصحه باهي تو سامبلومون الكوماند اسمها هوست نيم باهي دونك باش تعملوا انيبل يا ايمن باش تبدل المود كونفيغوراسيون بعد تعمل كونفيغور تيرمينال ولا كونف تي تكتب تولي هوني جامالا تولي كونف سويتش انتر بارونتيز كونفيغ وتعملوا هوست نيم اس دبليو فلور هذيك الاسم اللي تحب عليها شو انيبل بالضبط شنو هي عملت ردتك عندك اكثر بديت من سيبيريور من ستريكتومون سيبيريور وليت هاشتاج اي مع يا اخي يعني بدلت الستاتيو نتاعك من يوتيليزاتور نورمال لليوتيليزاتور بالهاشتاج مي نورمالمون هذا راه مش فوضى هذا راه اوني اون تران دو ساميزي نورمالمون هوني ما تبدل لازم تحط مود باس راه فوالا فهمتك خاطر مش نجم يتعدى من الزوز معناها خاطر الهاشتاج اقوى نتاع الاونر صبرا قليلا عليا هاي دونك ليميتاسيون دو لاكسي او بيريفيريك سي شكون كان يكلم فيها ايمن اخر هذا مش ايمن ايمن الفراتي به
يا ايمن هذيك هي دونك il faut limiter l'accès donc اول حاجه نبدلوا لازم بعد نتعداو donc étape 1 sécuriser les périphériques réseau pour limiter physiquement l'accès en les plaçant dans les armoires هذيك حكينا فيها قبيله وétape 2 شو اسمه l'accès sécurisé sécurisation de l'accès administratif. Donc, l'étape 2, appliquer les mots de passe sécurisés car ils constituent la principale défense contre l'accès non autorisé au périphérique réseau. Mais donc, on est, إذا نحب نزومي دقيقة برك هاني راجع لكم. Tac, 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 voilà. نمشيو. Donc, sécuriser l'accès en mode d'exécution privilégié avec un mot de passe, sécuriser l'accès en mode d'exécution utilisateur avec un mot de passe, sécuriser l'accès en mode telnet à distance avec un mot de passe. Autre tâche, chiffrer les mots de passe, fournir la notification légale. Lors du choix de mot de passe, et donc les recommandations, les politique de sécurité MTAC, utiliser les mots de passe de plus de 8 caractères. Utiliser une combinaison de lettres majuscules, minuscules, des chiffres, des caractères spéciaux, tac, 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 tac. Éviter d'utiliser le même mot de passe pour tous les périphériques. فهمنا ولا لا قدر الله صار مشكل مش المشكل مش يتعدى مش طايح ريزو كامل واضح ولا واضح في السيكوريتي في عالم السيكوريتي ولا في عالم الكريبتوغرافي نستعملوا حاجه اسمها وان تايم باد هكا ولا وان تايم باد فوالا بي دبليو معناتها المود دو باس راه يصلح مره بركه. N'utilisez pas des mots de passe courants car ils sont faciles à deviner. Bien évidemment هذا كله تعرفوها خاطر المود دو باس فاسيل تنجم تلقاهم في الوورد ليست اللي حكيت لكم عليه وقت انت تحب تستي حاجه دونك تستعمل وورد ليست وتعمل اتاك تقعد تجرب اللي تحبيه به. هنا عملنا بالاحمر يا الاولاد راهو pour des raisons de commodité. La plupart des travaux pratiques et des exemples de secours utilisent les mots de passe simples mais faibles, Cisco ou classe. هذوكم les mots de passe ديما نستعملوهم. به نواصلوا. اللي عنده سؤال n'hésite pas. Ben, on va configurer les mots de passe. Donc, qu'est-ce qu'on va configurer là, OLED? On configure le mode console, on configure l'accès SSH, on configure l'enable ou le mode user ou configure le mode privilégié. فهمنا ولا؟ يعني مش تحط pour tout 5-4 mots de passe. وتزيدهم chiffrement, tu vas chiffrer les mots de passe. يعني وقت sauvegarder مع الميموار نتاعك, il va être شو اسمه لا اله الا الله مش تكونفيغوريهم يعني ما تحطهمش كلير. به تنشوفهم بالوحده فوالا. donc sécuriser l'accès en mode d'exécution utilisateur en configurant utilisateur. يا شكون قبيله سني يا ايمن فياضي؟ لا ظهر لي خاطيني مش يعني ليه قبيله قلت لي كيفاش بينج وواحد وما بينج. اي صحيح فوالا مش فوضى كل واحد راهو يجي بينج يدخل على السويتش ويبينجي بيه. فهمنا ولا؟ دونك هنا المود utilisateur déjà je vais le sécuriser par الواحد. دونك تحب لاين كونسول 0 تكتبوا باسورد بالجرا وتحطوا الباسورد اللي تحبوه. فهمنا ولا؟ وين الباسورد هو المود باس en majuscule en italique لاين كونسول 0 هذيك باش يعني الوقت انت مش بور شو اسمه هوني sécuriser l'accès en mode d'exécution utilisateur. يعني باش اليوزر وقت يدخل بمود باس مش كونفيغوريه توا. يعني لاين كونسول 0 باسورد ومن بعد تعمل لوجين. دونك هذيكم لي 3 كوموند تابيهم هكاو. B pour sécuriser line VTY ou le SSH, تكتبوا line VTY 0 espace 0 espace 15 password تحط المود دو باس نتاعك وتعمل لوجين. دونك لا بروشين فوا تجي تكونيكتي مش يطلب عليك مود دو باس. ب نواصلوا هذوما تو بعد العشيه نشوفوهم وثم فيديو ديجا كي مونتر سا. دونك enable secret class هذه sécuriser le mode d'exécution privilégié.
دونك الكوموند هي enable secret secret class class هو المود باس. تبعوا فيا ما هو لا لا مسيو exit مش برشا. علاش السكري هذيك؟ السكري هو نحن هذيك قلنا مسيو بور الكوموند باسي اسمها معناتها من مود utilisateur دو بريفيليجي ويت نعملوا ويت enable ويت هكا هو. ويت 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 ريغاردي باش تكونفيغوري المود دو باس في البريفيليجي تكتب enable secret ومن بعد تحط المود دو باس نتاعك. هوني المود دو باس حاطينها كلاس اوكي. اكزيت تخرج كل بعد وقت تعمل enable مش يطلب عليك انت في المود يوزر باش تعمل enable مود باس ووب تدوى رونتري الواحد المود باس. دونك هذيك قلنا لاين كونسول ديجا حكينا عليها قبيله. باسورد هو سيسكو والباخره باسورد هو سيسكو. انت ديبو الفايته به من بعد تو العمليه المهمه جدا. دونك لي فيسي ستارت اب كونفيغ سامحني مسيو بالله كيستيون قبل ما تعدى. اي شنو ليزي الفرق بين لاين بين كونسول زيرو والاخرى لاين في تي؟ هذيك في تي يغريك مش تعمل كونيكسيون بالاس اس اتش ا ديستانس. معناتها لازم انترنت في الحكايه. لازم ريزو خاطر الادمينستراتور ريزو انفصل لك عمليه. انت مثلا ماكش تحب تبدل الكونفيغوراسيون في الكوميتاتور نتاعك. الادمينستراتور قاعد في البيرو انت بالك في البيرو متلانسي بوتي في البيرو نتاعك تلانسي وتختم على روحك. فهمت كيفاش؟ ما تجيش تمشي على فوق الكوميتاتور تقرب بحذاه ويشرك بالخيط وتقعد تبدل في الكونفيغوراسيون نتاعو. فهمت ولا؟ واضح ميرسي. مش تاكسيدي له ديستانس انت. مش علاش ديما نحكيو على لينكس عمرنا ما نحكيو على ويندوز؟ معناها علاش ديما لينكس؟ على خاطر هو شو اسمه الاي او اس لي كوموند سون انسبيري من لينكس تو سامبلومون. واضح. و pour tout ce qui est administration networking كل شيء راه جينيرالمون نستعملوا لينكس. ويندوز نستعملوه برشا سي بور شو اسمه لا اله الا الله ضيعتوني. الويندوز سي بور لو غران بوبليك. il est user friendly كل شيء. بون حتى لينكس تو فيه اليوبنتو 18 وكل شيء مثلا يوزر فريندلي مش خايب. مي تو سكي ادمينستراسيون نتوركينغ سيكوريتي ديما نستعملوا لينكس. تو وقت ان شاء الله تقراوا لينكس وتفهموا كل شيء. لينكس يجيكم سيستم ديكسبلواتاسيون تري il n'est pas configuré. اي حاجه تدوها لازم كنت نستهلوها. فهمتوا كيفاش؟ et c'est ça parfois c'est un peu chiant. mais اي حاجه تحب تزيدها لازم راهو il faut la configurer. il faut l'installer les packages. par contre Windows يجيك باكيج كامل فيه كل شيء. ثم اللي تستحق وثم اللي ما تستحقلوش. يعني اشترى لي فونكسيوناليتي ما تستحقهمش. par contre Linux يجي donc il faut toujours ajouter les packages nécessaires. donc du coup وقت تنسالي لي باكيج نتاعك تعرف الادمينستراسيون نتاعهم شنو اللي عنده الحق شنو اللي ما عندوش الحق ainsi de suite. et d'où la force نتاع لينكس يعني point de vue sécurité. خاطر الاخر ثم برشا حوايج اللي ثم تستحق وثم اللي ما تستحقلوش ainsi de suite. به نواصلوا. مي جوست هنا جو في ريفيرونس على لينكس على خاطر هنا il y a une inspiration من لينكس au niveau des CLI. به نواصلوا. دونك هنا لي فيشي ستارت اب كونفيغ ورانينغ كونفيغ افيش افيش هذوما لي فيشي مش باش نتعرج لهم توا جوست خذوهم زيهم هما كما قلنا. افيش لا بلوبار دي مو دو باس en clair. C'est une menace à la sécurité. N'importe quel utilisateur peut voir les mots de passe. Inch'Allah هذا تو نعملوهم في الليله بعشيه. Donc service password encryption تشوفوا الباسورد sous forme de يولي اش sous forme de hash يعني يولي empreinte. ريتو enable secret من بعد يعطيك الباسورد هاك تشوف فيه واحده يعني est une empreinte يعني ولا hash si vous voulez. دونك اذا ما تعملوش الكوماند سيرفيس باسورد انكريبشن اللي مود باس مش يجيكم اون كلير. من بعد هذا الكل ثم البانر مود هو مش يعطيك لو ميساج داكوي. دونك البانر مود تنشوفوا العشيه. دونك بانر مود فوالا. دونك هذوك لي كوماند اللي حكينا عليهم توا. به شاو ستارت اب كونفيغ شاو رانينغ كونفيغ. به وفي الاخر ثم حاجه مهمه جدا qu'il faut pas oublier شنو الاولاد هي اخر سطل.
بعد ما عملت هذا الكل copy running config to startup config pour enregistrer la configuration en cours. اذا ما تسجلوش راهو اعتبروا تعبوا تخدموا ما تلقاو شيء. سو بلي تنجم تعمل لنا اكزامبل؟ اي بالرسمي مسيو. الوقت وفاء مش نعاودوهم بعد نعاودوهم وثم لي فيديو راهو وثم الديابوزيتيف اللي قبله مسيو اللي كله كود ما شفناهش كله مسيو اللي فيه كله كود هذايا هذاك شفناه شنو ما شفتوه وين ما هذا. شفتوش لا. مش مسيو راهو قاعد مش هما بيدهم لي كوموند هذوكم نفسهم هما بيدهم راهو باهي جوست الكوموند هوني حبيت نقول لكم اللي في الاخر بالكل كوبي رانينغ كونفيغ تو ستارت اب كونفيغ بور لونجسترمون هذه ما تنساوش الاولاد شنو هي؟ احنا توا كونفيغورينا كوميتاتور ولا حاجه تبع اي كوميتاتور ولا روتور هما بيدهم زوز كيف يعني نفس لوبيراسيون تصير للروتور ولا الكوميتاتور اون فا فيغ لا ميم شوز يعني في الاخر بالكل يلفو كوبي رانينغ كونفيغ تو ستارت اب كونفيغ معناتها البيوت نتاعنا احنا توا ان يا اما عندك كوميتاتور ولا روتور تكونفيغوري هذا اللي قاعدين نعملوا فيه احنا كونفيغوري لاكسي نتاعو صحيت. اي اما مثلا احنا تو كي بدا عندنا روتور اريد ولا حاجه بالويندوز ديجا عندك انترفاس معناتها حكايه سهله على صحيح. اي هذاك هو هذاك في يوزر فريندلي هذاك معناتها لازم روتور قديم مسيو باش نتعامل. لا مش روتور قديم عليه روتور قديم هذيك مربي معناتها حاجه ما فيهاش انترفاس يعني ما غير انترفاس اي معناتها راهو شو اسمه سيسكو يعني سورتو في البارتي كوميتاسيون راه من اقوى لي مارك في او نيفو نيتوركينغ اي وسي معلومه مهمه جدا ils sont les plus chers ديما خرجوا لي جام معليش موجودين مي هوني هذيك انت بزوان في الدار احنا pour le besoin de PME petite et moyenne entreprise باش تعمل un grand switch des switches qui supportent plus beaucoup d'utilisateurs ما انت دي شركه تبيع في لي كوميتاتور ولا روتور هكاك ولا وي مثلا tu vas configurer le réseau به نواصلوا الاولاد خاطر ظهر لي ما عادش بكري بكل عندي rendez-vous مع تيديو ماشي شويه. Donc si les modifications de configuration n'ont pas l'effet désiré ils peuvent être supprimés individuellement ou le périphérique peut être redémarré sur la dernière configuration enregistrée en utilisant la commande reload. كان ما ظهرلكش تعمل ريلود ويعاود يطلع من جديد. اذا يتذكر الروتور تاع تحلو معناتها ريبوت يعني كيما الريبوت صحيت اما ماهوش باش ياخذ الكونفيغوراسيون اللي سجلتها به. Par ailleurs, si les modifications indésirables ont été enregistrées dans la configuration de démarrage, il peut être nécessaire d'effacer toutes les configurations à l'aide de la commande erase startup config en mode d'exécution privilégié. Bien évidemment, on ira ces actions là هذو ما تجيش تعملهم وحدك انت لازم يكون عندك l'accès privilégié. هاكو ثم فيديو راه على البلاتفورم تنجموا تشوفوه مع الفيديو على البلاتفورم. capture de la configuration هذايا دونك هذايا بوتيك ايش تحبوا تعملوه دونك هذا بون مش مهم جدا دونك تنجموا تشوفوه انتم وحدكم ثم بعد لا باش تعملوه كان قينا الوقت ان شاء الله نجموا نعملوهم الكل عشيه. جوست نكملوا بالادريساج هذا كيفاش تعرفوا الادريساج جي بي في ماكينه ويندوز. دونك تنجموا في اخر لي ديابو ثم بس يا اخي مش في الويندوز كيف الكوماند نتاع قبيله هذيك تعمل شو اي بي ولا حاجه في اي ثم تنجم تعمل انت ما تسحقوش لوجيسيال لا بور لا كونفيغوراسيون اللي راه في لينكس تنجم وفي الويندوز لا كونفيغوراسيون ما تحب تبدلو معناتها اي بيان سور في لينكس تنجم تعمل ثم بليزيور ميثود باش تكونفيغوري. باغ كونطخ في j'ai pas besoin de ça. لازم حي دقيقة خاطر j'ai un problème avec comme vous voyez je travaille avec deux écrans. سامحوني voilà la souris elle est là. هذاك كيفاش تلقاوها الكوماند انترفاس نتاع ويندوز كيفاش تقراو pour modifier. donc تعملوا مثلا setting network setting
ومن بعد تمشيو ايثرنت تكليكيو على ايثرنت فوالا تلقاو الكارت ريزو نتاعكم تكليك عليه بالدورات بروبريتي من بعد تمشي اي بي في 4 وتبدا تلقاو الانترفاس هذايا تنجم تبدل فيه يا ايمن لي بارامتر اللي تحب عليهم اللي حكيت عليه انت سام دي تنجم تعمل اي بي كونفيغ تشوف الكونفيغوراسيون نتاعك مي تو با فير دي شانجمون داكور اوكي باهي. مسيو علاش نحن نحبوا نبدلوا لي بي بالضبط شنو هي معناتها الاوبجيكتيف من الحكايه لوبجيكتيف من الحكايه علاش تحب تبدل لي بي بار كونتر معناتها نعطيك اكزومبل سهل برشا الجمعه اللي فاتت جيت باش نكونيكتي من الانسات تبع فيا ما هو ولا اي مسيو الدي ان اس تشوفوا يعطيش فيه اذا ما DNS. حاجه ما يعطيش دي ان اس لازم كنت تكونفيغوريه مانيوالمون. دونك جو لي كونفيغوري مانيوالمون عملت الدي ان اس نتاع جوجل عمل جوجل انقذني عطاني الدي ان اس من عنده بلاش اوه شنو هي؟ معناتها مسيو نحن نقولوا ما تمشيش كونيكسيون هي تمشي ما جوست لازمنا نكونفيغوري اي بيان سور لي زوتي دي دياغنوستيك انت تعمل مثلا بينج مشيت جيت لينسات ما حبش تمشي تعمل بينج 8.8.8 مش تشوفوا فيا دقيقه بركه هذا ثم هو شابيتر راهو يحكي على الحكايه هذيا لي دياغنوستيك 8.8 بوب ها ويمشي سبحان الله الانترنت هاك تجاوب دونك مي وقت تعملوا مثلا بينج دبليو فير سا مارش با دونك المشكله معروفه اللي هي من الدي ان اس فهمت كيفاش واضح دونك هنا تجيش تعمل انت تعمل اي بي كونفيغ سلاش اول يعطيك الكونفيغوراسيون نتاعك هوب هاي الكونفيغوراسيون نتاعي دونك هي مثلا الادريس اي بي نتاعي هي اتوندي ترى شوف معايا الولاد تقول لي نقف فوالا هاي كونيكسيون نورمالمون هذايا دونك هي 10.20.0.39 والماسك مسيو البي هذايا بي نتاعك 192.168 لا لا هذيك في الدار هذيك 10.20.0.39 هاي الادريس نتاعي في الانسات هي هذه اي وتباس ريل باغ ديفو والدي اس سي بي ريتو ولا نستعمل في ال 8.8.8.8 هذاك علاش اذا ما مشيتلكمش في الكونيكسيون في الانسات لازمكم تبدلوا في الدي ان اس ما عادش الدي ان اس شبيه ما عادش يمشي مي بور لو موديفي il faut aller à ça باهي جوست خلينا نختم بال نعم سؤال مش تبدا انت في الدار مثلا ولا ديجا يعطيك دي ان اس اوتوماتيكمون تنجم تردوا انت دي ان اس مانيوال وتحط له دي بيان سور دي ان اس مانيوال تحب تبدلوا اي بعد تستعمل دي ان اس علاش نعملوها الحكايه هذه معناها شنو علاش تعملها ما هو مثلا في الانسان احنا نعملوها على خاطر هو ما يعطيكش دي ان اس فما معناتها حاله نقول انا هاك هو ما حطيتش بيه باش يعطيني حاجه مانيوال ما اوتوماتيك نمشي نحط دي ان اس من عندي معناتها كيما انت عملت ولا ديما هو ثم ان بروبليم دو دي ان اس يعني بور كونترولي لو بروبليم يعني الدي اس سي بي نتاعي يعطيني ادريس اي بي ما يعطينيش دي ان اس ما فهمتش ولا الدي ان اس ما يمشيش دونك انا اخترت ان ادخل ان اوبن دي ان اس يتسمى هذاك اوبن دي ان اس سيستم هو جوجل يستعمل فيه يعني يعطي فيه بلاش علاش خاطر يريكولت لي زانفورماسيون منه يخرج فيه دي دوني اناليتيك يعني ثم حتى قطوس يصدر ربي راهو باش تفهموا الحكايه فهمت كيفاش هو يعطيك اوبن دي ان اس حتى سيسكو شاري يعني ان دي ان اس اوفير غراتوي كيف سيسكو شاري اوبن دي ان اس اللي هو كان لو بروميي مونديال شاريه بسوم خياليه جدا ظهر 17 مليار دولار ولا حاجه كيما هكا جوست على خاطر بور ريكيبيري لي زانفورماسيون دو نافيغاسيون تاع العباد يعني بيان سور بور شيرشي باش يخرج بيبيع دي دوني بور فير دو لانتيليجونس دو رونسينيمون يبيع لي دوني بور دوتر زوبجيكتيف ترا السؤال اللي من بعده شنو اسكو فما امباكت على الكونيكسيون تاعك ولا على الكاليتي تاع الكونيكسيون باش يكتب على دي ان اس معينه لا دي ان اس هو جيست باش يعمل لك تراديكسيون تدخل نافيغاتور كروم ولا فايرفوكس تكتب www.google.com هو il va traduire ça en adresse IP فهمتوا واش يعني مثلا وقت انت تستعمل جوجل هو يعرف الناس شنو هي التوندونس شنو هما لي سيت اللي كونسلتي ان دي شوز مثلا ان دي شوز اللي يعرف فيها هيك هو الرول نتاعو الدي ان اس juste نكمل le cours aujourd'hui par ce diapo qui est très important. Je قال لك les commutateurs هو يعني من اقوى ما ثم هما في سيسكو في الفازه هذه les commutateurs سيسكو iOS de la couche 2 تو نفهموا واش معناتها couche 2 ان شاء الله الجمعه الجايه sont équipés de ports physiques pour permettre à des périphériques
de s'y connecter. Cependant, ces ports ne prennent pas en charge les adresses IP de la couche 3. هما les adresses IP. هذا تنشوفوه مرجع يعني خاطر commutateur c'est un switch le switch c'est niveau 2 mais il يستعملش l'adresse IP pour faire l'aiguillage يستعمل les adresses MAC. Mais pour se connecter à distance et gérer خاطر هي الكيستيون qui se pose monsieur كيفاش انا السويتش نتاعي عنده adresse IP هو يخدم niveau 2 normalement يخدم adresse MAC. Pour se connecter à distance et gérer un commutateur de couche 2, il doit être configuré avec une ou plusieurs interfaces virtuelles de commutateur. Il a un SVI. Les SVI, chaque commutateur possède un VLAN 1, un VLAN Virtual Local Area Network. SVI par défaut. Un commutateur de couche 2 ne nécessite pas de l'adresse IP pour fonctionner. مش obligatoire يخدم جو به mais pour faire la gestion à distance il faut configurer ça تعطيه adresse IP وتولي تكونسلتيه à distance بالادريس IP هذه زربت فيها ثاني نرجع لها مره جايه خيره هاي مسيو باهي اوكي دونك à cet après-midi là donc on va faire les labs هذوكم اللي قلت لكم عليهم نبداو بهم pour commencer à tout à l'heure سلام سلام سلام